السلام عليكم حبايبي الغاليين، عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. هنحضر مع بعض النهارده البسبوسه بطريقه مضمونه، ما فيهاش وجه مقارنه تماما بينها وبين بسبوسه المحلات. هنعملها النهارده باقل كميه سكر، وطريقه النهارده يا بنات مناسبه جدا جدا لبناتي حبايبي المبتدئين. وعايزه اقول لك كمان لو انت بتواجهي اي مشكله في البسبوسه يبقى الفيديو ده عشانك. هنقول كل التفاصيل لنجاح الوصفه، واقول لك كمان على سر التسويه المظبوطه اللي هتطلع معاكي باللون الموحد ده. ما شاء الله اللهم بارك، لونها مورد كده وزيها زي الجاهزة واحسن كمان. وهنقول مقاديرنا بالجرام وبالكوباية زي ما احنا متعودين دايما. بس اهم حاجة انك تتابعي الفيديو للاخر، وما ننساش لايك وشير وكومنت حلو منك كده. يلا بينا بقى نسمي ونصلي على رسول الله ونشوف طريقتنا ومقاديرنا. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. اهم حاجة هنجيب بقى الكسرولة او الحلة بتاعتنا، وانزل بكوباية الا ربع من اللبن الحليب، وعليهم كمان ربع كوباية من المية، وكوباية إلا ربع من السكر، وكوباية إلا ربع من السمنة السايحة. مقادير بسيطة وجاهزة وإن شاء الله موجودة عندك في كل بيت. هنزل كده بنص الكمية، والنص التاني كده هحطه على جنب لحين استخدامه. في الوقت ده بقى هنجيب معلقة عسل كلوكوز. عسل الكلوكوز مش غالي، الكيلو ده عامل 25 جنيه، ولكن مهم جدا بالنسبة لوصفة البسبوسة. بيبقى متماسك كده، وكمان ما بيخليهاش سكر كتير. يبقى اقل كميه سكر مش هنحطها، يا دوبك كوبايه الا ربع، وحطيت عليها معلقه من العسل الجلوكوز. طبعا معلقه العسل مش هتدوب الا على البوتاجاز او على النار، بتسيح كده وبعدين تدوبي كل المقادير مع بعضيها. تمام، هفضل كده اقلب، انا مش هنغلي الخليط يا بنات، انا يا دوبك بس هقلب كده لحد السكر ما يدوب، وفي نفس الوقت هتلاقي معلقه العسل الجلوكوز دابت معاكي. انا عايزه الخليط بس يكون سخن. تمام، ما شاء الله اللهم بارك، سخن معانا اهوت والعسل الجلوكوز داب معانا. هنبدا نجيب بقى نص كيلو من الدقيق السومنينا، او دقيق البسبوسه اللي هو ليه اسم تاني دقيق السميد. بيكون لا ناعم ولا خشن بالشكل ده. وكمان عشان تتاكدي ان جودته تبقى كويسه، هاتي حبه على ايدك كده. تمام، ما سابش اثر في الوقت ده، تتاكدي ان دقيق السميد معاكي ده بيكون جودته كويسه. احيانا بعض الناس بيضيفوا عليه دقيق. انا دلوقتي عملت ايه؟ حطيت عليه رشه بسيطه من الملح، وحطيت كمان نص كميه السمنه اللي كنا حاطينها على جنب. هنبدا نبس البسبوسه كويس جدا. اهم خطوه من نجاح البسبوسه انك تبسيها كويس جدا، تغلفي كل حبه من حبات السميد كده بس بالسمنه. تمام، في الوقت ده مفيش مشكله لما انت افضلي كده بس البسبوسه كده او دقيق السميد كده بالسمنه، ما فيهاش اي مشكله. ولكن الوقت اللي انت هتحط فيه الخليط مش هنقلب فيه كتير. دلوقتي انا بحط ايدي في القلب الخليط اهو، يا دوبك ايدك تستحمل. هنبدا نحط الخليط على دقيق السميد بالسمنه اللي احنا بسناه، ونبدا نقلب وما نبالغش في الضرب او في التقليب. يا دوبك اتوه بس الخليط في قلب المواد الجافه اللي احنا قلبناها مع بعضيها. وكمان الخليط اللي احنا حطيناه يا بنات ما ينفعش يكون بيغلي او سخن جامد. انا يا دوبك حطيت ايدي فيه استحمله بس. هنبدا نقلب الخليط كده بالسباتولا. تمام، بايدي كده عشان اتاكد ان الخليط دخل في يعني المكونات كلها دخلت في قلب بعضيها، وما نبالغش في الضرب عشان ما تعضمش ولا تنشف منك. تمام، طبعا البسبوسه ما فيهاش دقيق سميد خالص، ما فيهاش، قصدي البسبوسه ما فيهاش دقيق، ما فيهاش بيكنج باودر. الدقيق البسبوسه بيكون ما فيهوش بيكنج باودر عشان بيبقى خفيف وهش. لو حطيتي بيكنج باودر هتلاقيها تقب معاكي وتعلى معاكي. الوصفه دي ما فيهاش بيكنج باودر. انا هنا يا دوبك قلبت الخليط، جبت صينيه مقاس 30 ودهنتها دهنه بسيطه من السمنه، وهبدا انزل بالخليط بتاعنا بالشكل ده. تمام، يبقى انت ما تبالغيش في الضرب، خدي بالك عشان ما تنشفش منك. يا دوبك كنا بنضيع بس دي السميد في قلب الخليط. حطيناها في صينيه مقاس 32، ونبدا بقى نفردها، بتتفرد معانا بكل سهوله كده. تمام، هنبدا بقى بعد ما نفردها اضربيها ضربتين كده على الرخامه عشان بس يكون الوش متساوي. تمام، في الوقت ده بقى هنبدا ايه؟ هنبدا نجيب بقى إيه، نعمل لها كده ايه يعني حز كده. تمام، حاجة بسيطة كده اهوت عشان اتأكد بس ان لما تيجي تطلع، تيجي تقطعيها تبقى في منتهى الجمال، والتسوية كده تبقى حلوة. يا دوبك هنقطع بس قبل التسوية. وكمان يا بنات التقطيع قبل التسوية بتساعد ان البسبوسة تكون مظبوطة معاكي في التسوية.
هنبدأ كده بالطول وبالعرض. حابة بقى تقطعها مربعات سمبوكسات زي ما انت عايزة. لو اول مرة بقى تشوفي قناتي ما تنسيش تعملي لايك واشتراك وكومنت حلو منك، وتدوسي كمان على الاشتراك اللي باللون الاحمر تحت الفيديو، وتفعلي زر الجرس عشان لما انزل اي فيديو جديد يجيلك اشعار بيه ان شاء الله. بدأنا كده قطعناها بالطول وبالعرض مربعات. وحطي بقى اي نوع مكسرات عندك. انا هنا حددت اهوت بالسكينة التقطعات عشان لما تطلع كده، وكمان في نفس الوقت التسوية بتاعتها بتبقى مظبوطة وتلاقيها محمرة كده من جوه ومن بره. هنبدأ بقى اي نوع مكسرات. انا عندي هنا حبة بساط كده من اللوز، هنبدأ بقى نزين فيه بيها. ممكن تحطي زبيب، هي كده سادة حلوة لو ما عندكيش، كويسة جدا جدا وهي سادة كمان. بدأنا كده حبة لوز كده، ولكن بقى ما كفوش معايا، فحطيت يعني ايه كام حباية من الجناب كده من البندق. في الوقت ده بقى بتكوني مولعة الفرن على درجة حرارة 180. هتقعد ساعة وربع في الفرن. ما تقلقيش، ساعة وربع، ولكن هتطلع في منتهى الجمال. هتكون التسوية بتاعتها مظبوطة. وبصي انا عايزة بقى يعني ساعة وربع هتكرملي بقى صينية البسبوسة دي. السكر اللي احنا حطيناه فيه انا عايزاه يتكرمل كده ويدي لون حلو. يعني هنا حطيت بندقية في الحتة الصغنونة دي كده عشان يبقى كله زي بعض. هدخلها بقى الفرن وتيجي نعمل الشربات. والشربات يا جماعة بيكون لا تقيل ولا خفيف. هنحط كوباية من السكر، كوباية ونص من المية، عصرة كده نص ليمونة، ومعلقة عسل كلوكوز. وكمان هنحطها على النار لمدة 7 دقايق. بيبقى لا تقيل ولا خفيف. شربات البسبوسة الهريسة بيكون لا تقيل ولا خفيف. هنبدأ نحطه على النار كده، وبعد مرور 7 دقايق نطفي عليه. وقبل ما نطفي عليه بدقيقة بكون حاطه له معلقة سمنة بلدي كده عشان بيديلها طعم وريحة حلوة. انا طبعا ما عنديش فرن بالدرجات، ولكن على نار هادية جدا. هتحطيها بقى انت لو عندك بالدرجات 180، هتقعد ساعة وربع لحد السكر بقى اللي احنا حطيناه في البسبوسة اتكرمل وادانا اللون الجميل ده. الشربات سخن والبسبوسة سخنة. يا دوبك طلعت من الفرن بدأنا حطينا لها بقى الشربات على طول. ما شاء الله طالعه لونها موحد وجميل. وكمان واحنا بنحط المكسرات ضغطنا عليها عشان لما تيجي تحط الشربات ما تطفش كده المكسرات فوق الوش. هنبدأ نعمل ايه يا بنات؟ شايفه ما شاء الله شربت الشربات كلها كده، يبقى الخطوات مظبوطه. والبسبوسه بجد طالعه معانا مظبوطه وتحفه. هنبدأ نجيب غطا كده ونغطيها ترد كده من درجة حرارة الفرن لمدة 10 دقايق. وبعد مرور 10 دقايق بقى تعالي بقى نكشف الغطا. ما شاء الله هتلاقي بقى حجمها زاد شوية وطرية وشاربة الشربات، وحاجة كده فوق الوصف ومنتهى الجمال. بجد تستحق التجربة. ولو عندك أي مشكلة في البسبوسة تابعي بس الخطوات زي ما بقولك كده، واعمليها بالطريقة دي هتطلع معاكي تحفة. وهنكتب لك المقادير في صندوق الوصف بالجرام وبالكوباية. تمام. احنا طبعا سيبناها ساعة وربع في الفرن لحد السكر اللي فوق الوش كده ما تكرمل. هنعيد بقى على التقطيعة كده عشان نبدأ بقى نقطع كده ونطلع حتة نوريها لك. الشربات يا بنات بيكون سخن. تعالي ما شاء الله اللهم بارك، شوفي معايا الحلاوة بقى والطعامة، حاجة كده في منتهى الجمال. القطعة متماسكة وشاربة الشربات، والقاعدة كده جميلة جدا محمرة كده زي الفوق لونها وردي، حاجة كده واخدة لون حلو وجميل جدا جدا. ومن جوه كده حاجة طرية بتدوب كده في البق، مش مفرولة. ومعاكي القطعة متماسكة وجميلة، واللون بتاعها في منتهى الجمال. تعالي كمان نطلع حتة كمان ونبص كده نشوف الطراوة بتاعتها عاملة ازاي. طرية حاجة كده تستاهل التجربة يا بنات. انا مش لاقي كلام اقوله، ولكن انت هتجربيها وهتدعيلي. والمقادير دي هتضمنيها 100%. جميلة جدا. يلا بقى قومي على طول اعمليها واكتبي لي تعليق حلو وكومنت حلو منك. يا رب الفيديو البسيط ده يعجبكم. مستنية تعليقاتكم اللي دايما دايما مفرحاني. هشوفكم على خير في فيديو جديد. السلام عليكم.